مرحبا بك. كاين 26، كاين 25. السلام عليكم، صباحية مباركة على الجميع، مباشرة من محلات أبو طه للأواني المنزلية. في الأول بالنسبة لخواتاتنا اللي راهم يسقسيو على المحل، نوريكم الموقع تاع المحل. هاوليك كي تكونوا طالعين منا على 5 juillet، بالنسبة اللي يسكنوا في البلاد تجي طالع منا على الطريق الكبيرة، ها قبل ال feu rouge، هاوليك الزروتي، قبل ال feu rouge تاع الزروتي، قبل ما تلحقوا في ال bus ال neuf ولا ال quatre، تحطكم عند juste عند الحانوت على الطريق الكبيرة. هاوليك محلات أبو طه للأواني المنزلية. يسعد صباحكم جميعا. شكرا، ربي يبارك فيكم. اليوم ان شاء الله راح نوريكم السلعة اللي دخلت جديدة ان شاء الله، راه دخلت باسعار ثانية في متناول الجميع. نتفضلوا للمحل. من الاول هاوليك نبدا لكم بالنقله. راه متوفر ان شاء الله على الاشكال. كاينه من الصغيرة هكذا ال 28، ال 26، كاينه ال 24 وال 22 ب les couleurs، فيها ال vert وال orange، وكاينه تاع الشاف منها حاجة بزاف شابه ان شاء الله. كاينه هذه اللي موديل هكذا. نبداو بالاواني الزجاجيه ان شاء الله، ومن بعدها نروحوا للاواني البلاستيكية. عندكم من هذه القرعة تاع الترك، هذه دخلت style جديد، هذه تاع الفينغرات كيما راكم شايفين هكذا. هذه فيها trois modèles، الكبيرة الصغيرة وفيها ال moyen. كاينه هذه ال moyen تاعها، هذه الكبيرة خلاص. كاينه من الكرافه، كاينه البلاره كيما هكذا، ثاني دخلت style جديد. السلام عليكم. السلام، اهلا وسهلا. كاس ثاني ان شاء الله راه على الاشكال. كاين هذا دخل style جديد، هذا الموف كيما هكذا. كاين هذا ال vert ballon كيما هكذا. ربي يبارك فيك اختي. اهلا وسهلا بكم. عندك منا دير 96، هذه تاع ال flou. عندي هذه les modèles ثانية كذا. وعليكم السلام ورحمة الله. كاين هذه ثاني دخلت 3 pièces هكذا، والله 4 pièces، 4 pièces عماد هكذا normalement 5 pièces كيما هكذا. carafe معها طاس تاع تجي تمشي série كيما هكذا. كاين هذا الطقم كيما هكذا ثاني فيه 4 couleurs ولا 5 couleurs. كاين هذه ثاني دخلت جديدة تمشي 3 pièces هكذا تاع البابيو كيما هذه هكذا، راه دير 150 اللي راه تسقسي على السعر. هذه تمشي 3 pièces هكذا ب 150 الف، série مع بعضها هكذا ب 150. عندنا العصاره ثاني منا. كاين هذا mixeur و batteur و même temps robot يمشي série كيما راه هكذا، فيه ال fouet ثاني كل شيء. اسعار المقاليه يا اختي راه كاينه من 40000 ل 50000 ل 60000 ل 85000، وكاينه ب 70000 ثاني. كاينه هذه تاع البابيو فيها ثاني les couleurs هكذا. هذه تاع الفنجرات، هذه دخلت جديد، هذه تاع الترك، هذه هي الحجم صغير كيما هكذا. هذه دير 25 كيما هكذا. عندك ال batteur راه يدير 240 الف، يمشي هكذا فوق عماد 240 هكذا ال batteur تاع l'inox هذا. كاين منا راه يدير 100 برك، 100 الف ال batteur هكذا فيه 4 pièces راه يدير 100 الف. كاين هذا 3 pièces كيما هكذا، رحايه يرحي القهوة والمكسرات والصوالح، و même طروبو فيه هكذا ثاني. هذو كيما راهم هكذا ب 250 الف. هاي ستار la marque. عندنا ال blender كيما هكذا ثاني فيه رحايه تاع قهوة ومكسرات وكل شيء، ثاني راه يدير ب 250 فيه 4 pièces. عندك البرمة هذه حاجة مليحة هكذا دير 115، حجم كبير، حجم كبير كيما هكذا راه دير 115. كاينه تاع الشيف دير 310,000، ثاني حجم كبير جدا، حاجة بزاف شابه ان شاء الله. كاين هذا يدير 430، هذا في ال original نحينا له 30000، هذا نحينا له 30000. كاين ال blender هذا في الهاي ستار la marque، وهذا في الهومر marque هومر، وعندي الهاي ستار ثاني. هاوليك ثاني les couleurs ريفي. كاين منا راه يدير 370، هذا روبو ومكسرات ويرحي كل شيء كيما راه هكذا يدير 370,000، سعر غير قابل للتفاوض ان شاء الله غاليا. عندك les hachoirs هكذا فيه الهاي ستار، فيه البوما، فيه ثاني كاع les couleurs وكاع la marque. عندك هذا فيه 4 5 pièces série ثاني à marque هاي ستار، فيه كاع les couleurs. قال لي راه نجي directement. فيه les fleurs. هي وكاين هذا الموديل وكاين هذا تاع coquillage. ما كاينش الموديل. هي poterie كيما هكذايا. صح ما عندكش بزاف. كاين بصح ماشي الخمسة ديال طبسي عادي. عندنا منا les trois séries بالنسبة اللي راهم يسقسيو على les trois séries، او فيه كاع les couleurs ان شاء الله. طرفيه ديال 120 وتاع القهوة. المقله ثاني كاينه تاع الاسبان، هذه دخلت جديدة هكذا. sans soucoupe شحال؟ sans soucoupe ما كانش، كاين في ال normal. كانوا عندكم عماد الريشو قدا راه يدير، البارح سقساوني عليه الريشو قداه؟ تاع القهوة. قدا راه يدير الريشو هكذا؟ الريشو 370. 370. الشابي هذا دار 570. عندكم تاع الشابي هذا في d'origine هكذا يدير 570. ها ربي يبارك فيك خويا حمزة. عندنا ثاني les thermos. عندي شوية هنا نحوس نلم service. هذو كاع دخلوا جدد ان شاء الله. كاين هذه هكذا 120 125 هكذا deux pièces، تمشي deux pièces. عندنا هكذا المقله ثاني في ال d'origine في التيفان تاع المغط، تمشي deux pièces ثاني bon prix هكذا دير 220. عندنا تاع الشاف ثاني كاينه ب 115 حجم كبير، والحاجة ال moyen دير 95. كوكود هاي ستار هاي ليك 3 لتر، هاي متوفرة ان شاء الله هي و 9 لتر. ال presse ثاني كاين من كاس حتى ل 12 فنجان، كاين من كاس واحد ل 12 فنجان، وفيه ثاني les couleurs. كاين منا ب 15، كاين ب 20,000، كاين ب 30,000 تاع العظم هكذا، كاينه 20، كاينه ب 30 ثاني. فيها ال rond المدوره تاعها. كاينه هذه راها دير 340 هكذا série كيما هكذا made in Germany، ها الالمان made in Germany. هاي كاينه تاع la Chine ثاني فيها. الاخت اللي راه تسقسي على الكيكوطه 3 لتر راها دير 220 الف، 3 لتر في الهاي ستار في ال d'origine، وعندي ب 170 في ال simple. كاين هذه دخلت style جديد ثاني الفينجرات. كاين هذا الطاس الكاس هكذا بالمغط تاعو ثاني 10,000 هكذا. كاينه هذه الكسرونه في الالومنيوم وفيها المغط ثاني تاعها. les produits كاع راه فيهم ال prix ها كيما راكم شايفين هكذا. عندنا هكذا يدير 35 ثاني، هذا دخل جديد هكذا تاع الشيف بوبال، هذا راه يدير 35. كاين هذه البلاره حجم صغير ثاني style جديد دخلت. قالت لي نحوس الكمه نتاعي، قلت لها عنده اكيد وما تجيبش جيبو كيما دوك عنده stock normal. السلعة راه toujours خويا ان شاء الله راه تدخل السلعة ان شاء الله بربي. روحوا الاواني البلاستيكية. يا خويا قلت لك كيسان اختي راه كاين من 20,000 25,000، كاين ب 15,000، كاين ب 30، كاين ب 25. تسمى المتوسط تاعهم راه يدير 20,000، كاين ب 20,000. يا خويا عمار انا نخليك. يا خويا خليك. طاحت لي ال batterie الحاجة، طاحت ال batterie. ايه راني ناقص حاجة زينة ذاك اشتريتوش وكاين الفوق هاوليك. كاين هكذا micro-ondes هذيك ثاني دخلت style جديد، هذه فيها كاع les couleurs ان شاء الله، دير 12,000. كاين هكذا دير 25، هذه ثاني تاع القجور هكذا. كاين هكذا يمشوا 3 ب 25 série كيما راهم هكذا 3 ب 25 وفيهم les couleurs كاع série 3 ب 25. عندك منا 10,000 هكذا برك 10,000. بالنسبة لي راهم يسقسيو على ال fouet الامارات هذيك، عندنا كيما هذه هكذا راح دير 20,000 ثاني في l'inox في ال d'origine. عندنا ال fouettoir ثاني بالاخر تاعو، عندنا ال fouet كيما هكذا فيه تاع l'inox. كاين القشاره تاع البطاطا ثاني هكذا، راهم كاع ثاني يدخلوا في style جديد ان شاء الله. كاين هذا ال presse تاع la purée، عندنا من ال fouet هذا في الثقيل في ال d'origine ان شاء الله. وهذا شحال دار هذا السيد هكذا؟ كاين هذه القرعة هكذا درت 55 ثاني دخلت style جديد، تهز واحد الربع الوتر ونص هذه ثاني دخلت style جديد. ولا شحال هذا وحده؟ هذيك 5 pièces قرعه ومع هكذا. ما معاهمش قرعه تاعهم. نعم قرعه الماء ما كاينش، علاه قرعه الماء تاع واش؟